عسلامة، مرحبا بكم في Beauty by سهلة مهلة. اليوم باش نعملوا مع بعضنا وصفة لتفتيح البشرة، سواء تفتيح من البقايع متاع الشمس والا البقايع الداكنة والا juste تحب تفتح البشرة متاعك. المكونات سهلة ياسر، هي بطاطا مبشورة ou bien اذا كان ما عندكمش هذيا الشيحة تنجموا تصمتوا بطاطا وتعملوا المبشور متاعها بال râpeuse، وتخلطوا معاها العصير متاع نص قارصة صغيرة، ومعاها ما يخلطهم بالماء متاع الروز، ماء الروز اللي هو روز نغليوه tout simplement ونصفيو الماء متاعو. نحاولوا الروز اللي نستعملوه يكون bio باش نتاكدوا اللي ما فيهش مواد كيميائيه. مادام حضرت الخلطه متاعي، حبيت نحكي لكم شويه على فوائد الروز. مع انه نحن توانسه جديد علينا الروز، que ce soit في الماكله والا في التجميل، لكن في اسيا وجماعه الفراعنه ياسر استعملوه في ال beauty وفي الماسكوات والكل، وبالحق it's effective، يعني que ce soit للشعر والا للبشره. فيه الماده متاع النشا وفيه برشا مواد تنحي التصبغات الجلديه وتكبس الجلدة وتعطيها نضارة مزيانة برشا. كيما زادة البطاطا فيها برشا فيتامينات كيما ال B1، ال B2، ال B6، ال A، حاسيلو معبية وغنية بالفيتامينات، غير البوتاسيوم والفوسفور et cetera، اللي هما ils ne font que de bien للبشره نتاعنا. هذاك علاش المزج نتاعهم يعطي خليط هايل برشا و effet instantané، وتو تشوفوه قدامكم. وبالطبيعة زاد القارص معروف اللي هو زاد يفتح البشرة وينحي التصبغات، خاصة اللي تجي من الشمس وغيره وغيره. donc voilà، نعمل الخليط نتاعي الكل ونحطو على يدي لهنا pour vous démontrer، sinon تنجمو تحطوه على وجوهكم. والوصفة هذه تواظبوا عليها 3 مرات في الجمعة باش تشوفوا نتيجة هايلة. تعديت 15 دقيقة، باش ناخذ المنشفة هذه اللي أنا غطستها في الماء سخون يحرق، ما عصرتها ما جبتها إلا ما ولات دافية، حطيتها على يدي لفيتها، ومن بعد نشف يدي بالقدا باش نحي الماء اللي قعد، ومن بعديك باش نحط الكريم متاعي hydratante متاع العادة، اللي هي سبق وحكيت عليها الكريم هذه في مفضلاتي. Donc voilà، وتشوفوا قدامكم الفرق ما بينات ايديا زوز، vraiment حاجه هايله برشا. في 15 دقيقه وزيدهم دقيقتين باش تخلط الماسك تلقى résultat تحفون برشا. ننصحكم تجربوها وخاصه تواظبوا عليها، خاطر راهي الماسكات الطبيعيه مش تعطي نتيجه معناتها مره وكهو، بالعكس واحد قد ما يواظب قد ما النتيجه تكون احسن. و voilà، donc كان هذا الماسك الطبيعي متاعي اليوم لتفتيح البشرة. ننصحكم تجربوه وقولوا لي في ال commentaire كيفاش مشي معاكم، ما مشيش et cetera. انا متاكده اللي هو باش يمشي. Donc voilà، كان عجبكم الفيديو متاع اليوم ما تنسيوش تعملوا like، share if you want to، وخاصة تشتركوا في القناة باش هكاك كل ما نهبط فيديو جديد يجيكم اشعار. شوفكم ان شاء الله في فيديو جديدة، à bientôt.